السلام الخوت الخواتات. المهم هذا غير message خفيف لواحد الناس كيديروا واحد المشكل اللي هو خايب. شنو هو هذا المشكل الخوت اللي كيديروا؟ كيلعبوا العقل بنادم اللي ما عندوش، بحالاش كيبقى يحطوا التصاور ديال الفلوس ديال 5000 درهم، 4000 درهم، 3000 درهم، 1500 درهم، 2000 درهم، وهي غادا الخوت. وفهادشي ديال رمضان بنادم ما عندوش، كاين شي وحدين ما عندهمش وكاين شي وحدين عندهم. حنا ما غنحكموش على كلشي، راه عنده، ما نحكموش على كلشي ما عندوش. المهم الخوت راه كيديو تقليد ديال هاد الناس. علاش كيبقى يحطوا تصاور ديال الفلوس وبنادم مسكين في les commentaires تيبقى يكتب تيقول لك بغيت هادي وبغيت هادي وبغيت هادي وبغيت هادي. هي الخوت هذوك الناس كيبغيو يطلعوا عليكم غير المشاهدات و les commentaires. المهم من الاختصار، عاد عاوتاني كاين الناس ديال الخليج عاوتاني تبقى يقول لك ابشر، كتب الحمد لله ولا كتب الله اكبر، ومن هنا 24 ساعة راه غنصيفطوا لك message في الخاص وزيد وزيد. هادشي راه ما كاينش الخوت. شوف الخوت باش ندويو في المعقول، الناس ديال المحسنين راه كاينين الناس ديال المحسنين، غير هو كاينين شي ناس كيعجبوني انا حاليا كيديروا فيديوهات لهذوك الناس اللي ما عندهمش، وكيحطوا النمرة ديالهم وكيبانوا بوجههم بلي هاد الناس راه ما عندهمش، وهادي وهادي شنو خاصهم الدوايات، خاصهم هادي وخاصهم هادي. كاينين المحسنين تعيطوا لهم، تعيطوا لهم شنو خاصكم شنو بغيتوا هادي، بنادم كيتواصل معاهم ماشي بهاد الطريقة الخوت، بنادم كيحط التصويره ديال الفلوس وبنادم مسكين ما عندوش. بصح كاينين شي وحدين راه ما عندهمش وما باينينش، خاصهم الفلوس وما باينينش، وكيجي بنادم كيبقى يحط هذوك الفلوس كيطمعهم باش كيطلع هو القناة ديالو ب les commentaires ديالو بالمشاهدات وبداك الشيء ديالو. راه خوت راه هادشي اللي كديروا، راه دوك الناس راه تقليدهم عليكم. باش نعطيكم اختصار ديال هادشي، دوك الناس راه تقليدهم عليكم بديك الطريقة اللي كديروا نتوما. انا كان عندي واحد السيد في الحومه كنت كنعرفو، ماشي كنعرفو شي معرفة. واحد النهار ريحت انا وياه بحال هكا، هضره كتجيب هضره كتجيب هضره، مسكين عنده مشكل، ما عنده لا والدين لا خوت لا والو، كان خدام مسكين حتى هو، طرا لي واحد المشكل مع واحد الخدمة، صافي جلس وعنده شهرين ديال الكرا ما مخلصينش، ومسكين ما لقى حتى شي واحد اللي يعاونو. قلت ليه شوف اخويا، قلت ليه انا غنشد، عطيني نمرتك، انا غادي ندير ال message ديالك وغادي نشوفوا الا كان شي محسنين راه غيتواصلوا معاك نتايا، ما غاديش يتواصلوا معايا انايا، غنحط النمرة ديالك وما غيتواصلوا معاك. وبصح داك الشيء اللي درت، بديت كنبارطاجي حتى شي واحد ما بغى يتواصل مع هذا السيد. علاش؟ حيت انا ال défaut اللي درت ما بينش وجهي وما دويتش. الخوت راه كاينين المحسنين وكاينين الناس اللي كيعاونوا، وماشي بهاد الطريقة اللي كيدير اي واحد. كاينين ماشي ما كاينينش، غير هو الواحد يبان بوجهه ويمشي عند هذوك الناس شنو خاصكم شنو بغيتو، ويدير فيديو ويحط نمره التليفون ديالهم هما، والناس غادي يعيطوا لهم.